بعد ما نشفوا لي هنايا الحباس تاعي، رايحة نجي نلصقهم directement فوق les sablés. Donc رايحة نحط هنايا شوية تاع الشوكولا كنت ذوبتها، ونجي نلصق كامل الحباس تاعي بالطريقة هذه، نحطهم في المنتصف. شوفوا هنايا الحبة تاعي كيفاش خرجت. نجيو لاخر مرحلة تاع التزيين اللي هي la ganache، يعني نجيو نخدموا هذيك la décoration دي من الفوق. كنت خدمت انا هنايا ب la ganache noire، chocolat noir. رايحة نجيب هنايا نحط la ganache تاعي في la poche. La ganache تاعكم لازم تكون يعني مخدمه، يعني لازم تكون بدرجة حرارة الغرفة، ما لازمش تكون باردة بزاف وماشي يعني طالقه روحها، يعني شغل يعني لازم تكون في هذاك القوام تاع تقدروا تبوشيو بيها. نجي هنايا نخدم يعني خطوط عشوائية، ما لازمش كامل يكونوا كي بعضهم. L'essentiel هنا la décoration تجي باهيه وخلاص. نخدم هنايا خطوط عشوائية بالطريقة هذه. من بعد هنا بعد ما نكمل كامل الحباس تاعي، رايحة نجي نحط عليهم من بعد ما نكمل كامل الحباس تاعي، رايحة نجي نرش عليهم هنايا شوية تاع la feuille d'or. تقدروا هنايا تتفتفوها يعني بالطريقة هذه. نحطوا la feuille d'or عشوائيا، نحطوا هنايا la feuille d'or بطريقة عشوائية. من بعد نجيب الورد المجفف هذا ونحط هنايا في الشط بالطريقة هذه. وهنايا نكون كملت الموديل تاعي تاع délices الشوكولا. ان شاء الله تكون la recette عجبتكم.